My glass? I just want this side. اول حاجه جبنا glass ندرقه في الشوكولاته ده. So what we can do is we can just come in and pour down like that. يلا نمسك اتجاه واحد. I wanted to say Kit Kat. Say Kit Kat, Kit Kat. نزيد له شوكولاته كيت كات بفوق، كيت كات، كيت كات بهذا الطريقه. All right, guys. Woo! Vanilla ice cream. Alright guys. Oh، يلا نضيف ايس كريم عندك الكريمه دي في الخلاط. A little bit of chocolate vodka. يلا دي شوكولاته فودكا نكبه. White chocolate liqueur, okay? شوكولاته ابيض. Bailey's. بيرليس. Let's get a little Kit Kat in there. كيت كات انتهت، لكن عندنا له بديل، فريسكا موجود. Now let's get our blend on. يلا ندور الخلاط. Kit Kat chunks now. بعد يلا نكب عصيرنا الجميل. يا سلام، شوفوا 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 شوفوا. للأسف ما عندنا بخاخ كريم، لكن بنزيد ايس كريم عادي بس. We coming in, homeboy, with some grated Kit Kat. يلا ندي شوية بسكويت. يلا حصلنا للمرحلة الأخيرة، نذوق عصيرنا بتاع كيت كات، نقول بسم الله. ما شاء الله تبارك الله، عصير ما شاء الله very fit. دي النتيجة.